سبب وتفاصيل الحكم على حليمة بولند بالسجن 2 سنين. وما التهمة؟ التهمة هي التحريض على الفسق والفجور. أصدرت محكمة الجنايات الكويتية حكما بسجن الإعلامية ونجمة مواقع التواصل الاجتماعي حليمة بولند لمدة 2 سنين مع الشغل والنفاذ وغرامة 1000 دينار، وذلك بتهمة التحريض على الفسق والفجور. ويعود سبب الحكم إلى شكوى قدمها شخص مجهول الهوية ضد بولند، مدعيا أنها قامت بالتحريض على الفسق والفجور من خلال صورها ومقاطع الفيديو التي تنشرها على مواقع التواصل الاجتماعي. الحكم الصادر بحق بولند هو حكم أول ويحتاج إلى درجتين من التقاضي ليصبح نافذا. ومن ناحية أخرى تقدمت بولند بشكوى ضد الشخص الذي قام برفع الدعوى ضدها واتهمته بالسب وإساءة استخدام الهاتف. ويشار إلى أن حليمة بولند أثارت الجدل في مدار مسيرتها الإعلامية من خلال عملها كمقدمة برامج أو محاورة تلفزيونية من خلال نشاطها على مواقع التواصل الاجتماعي. دمتم بأمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.